سمحت لو سمحت يا فندم. ايه سايب شغلك وجاي ليه؟ معلش يا فندم عشان خاطر كنت عايز امشي دلوقتي. لا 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 مفيش مش هعمل هارد الكلام ده ما ينفعش. يا لهوي ده انت خانيه وما بتحسش. بتشتمني انا؟ اه انا اخرب بيتك. معلش يا فندم انا عشان كده عايز امشي دلوقتي. لا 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 مفيش مشي النهارده. لا لا يا فندم والله ده ضمي والدتي تعبانه. لا الف سلامه. حاضر حاضر. ازاي مشيت؟ Nerves. Like, yeah. He already gone.